السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة يا ربي. كما كتشوفوا الحباب، بغيت نجبد الحامض. المهم كنت مرقده واحد القرعة الحامض وبغيت نرقد هذا حتى هوايا. جبت الحامض، مشيت للسوق لقيته رخيص وجبته وبغيت نفتح، قلت الله يتشاركوا مع الحباب. المهم واحد الحامض كيجي زوين الحباب، اللي بغى يرقدو بواحد الطريقة اللي كيجي زوين وساهل. المهم انا غنرقدو وغنوريكم الطريقة اللي انا ها هو مرقداه من شحال هادي. ها هو هنايا، ها هو الحامض، شديته وغسلته مزيان. المهم كنشدو الحامض بحال هكا. انا كنرقد اي حامض، يا داك البلدي يا هذا، واخا يكون عندي هذا اللي لقيته رخيص حتى هو كيجي زوين. كنفتح الحامضه بحال هكا مزيان على 4 بحال هكا مزيان الحباب. كنفتحها وكنشدها وكندير فيها الملحة، كنعمرها ملحة من هنا، من الجناب ديالها من هنا. ما تخافوش من الملح حيت هو الترقاد هو الملح. المهم انا حيت عندي غندير غير هاد القريعه. المهم اي حاجة كانت عندكم، يا قرعه ديال الزاج يا شي سبيره بحال هادي، المهم اللي كان. المهم انا غنقادو في القرعة الحباب ونرجع معاكم. المهم الحباب كما كتشوفوا ها هو كله درت فيه الملح، هانتو ها هو عامر بالملحه. المهم واخا غندقهم ماشي مشكل. المهم حيت انا بغيت ندير غير هاد القرعة بركة، انا نقادو الحباب ونرجع. المهم كما كتشوفوا الحباب بعد ما درتو في القرعة غنكب عليه شوية ديال الزيت. المهم غير الزيت العادية ها هي الحباب، غير واحد شوية صافي. وغندير لها واحد البلاستيكه وغنسدها. المهم الحباب بعد ما هانتو قاديتو هنا في القرعة، درت ليه الزيت وسديت عليه الملحة، ها هو سديت هنا في القرعة. المهم غنوريكم الحامض اللي مرقده. المهم تقريبا راه ما كاملش راحت ليا الحامضه، معليش غنسالي ونجبدها. المهم كما كتشوفوا الحباب، شوفوا كي كيجي زوين. هانتو الزيت ديالو، شوفوا كي كيجي زوين الحباب. هانتو كيجي، ما نعاودش ليكم، ها هو في القرعة، هانتو هو تاني هنا. شو كي كيجي الحباب، كيجي واحد الحامض اللي غزال فن. ما تنساوناش باللايكات وال partage، الله يسهل عليكم.